سي ان بروبليم، هذه بروبليم ما نخرجوش منه. اذا لازم نقعدوا في طاوله ونهضروا عليها، باسكو هذه لازم نروحوا منها، ولازم يكون عندنا ان سيستيم دو فاكتوراسيون او نيفو ناسيونال. بيان سور مانيش نقول لك نفاكتوري الحشيش والمعدنوس ولا مي كاين شي حوايج انا بور موا ان برودوي اللي يدخل من الخارج لازم ممنوع منعا باتا يتباع بلا فاكتور، اي كومبري يقول لك الكليون فينال اللي انا سامبل سيتويان نروح نشري لازم تعطي لي لا فاكتور تاعي، وهاد لا فاكتور فيها الاسم تاعي، اللقب تاعي، نيميرو ديدونتيفيون تاعي ولا نيميرو دو كونت باش نقدر نشريها بالبطاقه الذهبيه ولا البطاقه تاع السي بي باش تكون انتراسابيليتي. كي تكون انتراسابيليتي تو لو موند دو فاكتور. مي اون باراليل حاجه اللي نزيدوها لازم على نشوفوا مع الدوله باش تنقص لي تاكس، باسكو راه كاين طرو تاكس، كاين بزاف لي تاكس. كي تشوف المينيستير دي فينانس عنده لي تاكس تاعو، المينيستير دو ترافاي عنده لي تاكس تاعو، المينيستير دو كوميرس عنده لي تاكس تاعو. اجتمعوا حسبوا كاع لي تاكس وما ديباسيوش. انا في رايي الشخصي نهضر في رايي ما لازمش نديباسيو 35 ولا 40 على ليميت 40% تاع جلوبال تاع لي تاكس، باسكو هذيك 40% صح نقولوا ودي باش نفينونسيو طرقان لي زيكول لي زوبيتو مليحه، ما يمسحوا شنو كي ديباسي 40% راهي تولي عبء، راهي تولي مشكل عند المؤسسات. اذا كي تولي مشكل رانا اوني اون تران دونكوراجي لو سيستيم انفورمال. يقول لك انا نمشي نكسر راسي انا في 55% يروحوا عند الدوله، انا بنخدم بسون فاكتور، نخدم هكذا دي بريتنون ولا يخدم سا انكوراج لو ترافيك. لي زو تروبل لوباسيتي كي تكون حاجه مغمضه مظلامه مظلمه ما تشوفش واش كاين داخل، هذيك سون انكوراج لو ترافيك. اذا انا راني ندافع على لا ترونسبارونس، لا جيستيون ترونسبارونت. اتونسيون مانيش نقول لك ترونسبارونس سا فو دير كل واحد يشوف واش عندك في الحساب البنكي تاعك. مانيش نقول لك انا هذه الحساب البنكي تاعك يكون نحميوه، ما نخليوش الحساب البنكي كل واحد يشوفه، ولكن الاسعار لازم كل واحد يشوفها. ما كانش هذيك اروح في البريفي نمد لك السعر تاع المنتوج تاعي، روح البريفي افيشي الاسعار تاعك وسما ما لازمش نكملوا في هذا في النطاق هذا. جيسبر جاوبت على la meilleure façon pour protéger une idée, c'est de la réaliser le plus tôt possible. C'est vrai, monsieur Asdin, c'est vrai, tahiyati. La réaliser, des fois, ça prend du temps. Et le temps, attention, هذه ما هضرناش عليها بالك في الاخر. الوقت نتاع اللي احنا هنا في الجزائر وفي بلدان افريقيه ماهوش كيف كيما الوقت اللي راهو في اليابان وفي امريكا هما عندهم سرعه كبيره بزاف نتاع الفينانسمون تاع راهم بسرعه كبيره. اذا كاين بزاف اللي يتفرج باغ اكزومبل دي طول كيقول له ستارت اب في 3 سنين خلاص لازم تكون عندك تو دو كرواسونس 180% 3000% تو دو كرواسونس. حنا نتمناو ان شاء الله يكون مؤسسات في الجزائر هكذا يكون عندهم ان تو كرواسونس كبير، ولكن الجزائر رانا ندرجوا في ليكونومي نيميريك. دونك مازال ماشي 100% في ليكونومي نيميريك، وما تقدرش ان تو دو كرواسونس يطلع اون 3 ans لهذا 160 200 300%. انا ما شفتش مؤسسات طلعت هيدا 300% في عامين 3 سنين. جو بارل دي ستارت اب دونك مي الا كاين بالك راني ما شفتهمش ولا غلطت فيهم. زيد سؤال. Comment choisir l'équipe ou bien les critères sélectionnés? Bon, normalement, on a répondu à la question. Hein. L'équipe, c'est sur la base d'un feeling. C'est comme
دي بارتنير سي لازم تختار دي بيرسون اللي تهضر معاهم ما تضيق لهمش، وكاين ثاني يهضروا معاك ما تضيقلكش ما تزعفش، باسكو هذيك لي ناريتو يخسروا كامل العلاقات تاع المؤسسه الداخل. سي البروبليم. تحيه خاصه كنت تلميذه 2016. الله يبارك الله يبارك، مرحبا بكم. مختار your reference is better than شكرا بارك الله فيك خويا مختار، بارك الله فيك، شكرا. Les levées de fonds ici en Algérie, والله c'est un dilemme. Les levées de fonds في الجيري صار لهم كي لي ميراج، نشوفوهم من بعيد كي نقربوا لهم ما تلقى والو، ولا تلقى يقول لك لازم تكون اس بي ا، وباش تولي انت اس بي ا لازم لك سي ان سيركل فيسيو، سي صعيب باش توصل. انا ما لحقتلهاش ما نكذبش عليك. حنا المؤسسه نتاعنا اون ايسي دي لوفي باش لوفي دي فون، ما لقيناش لي جون سيريو اللي يتمشاو معنا. وكي نقول لي جون سيريو، حنا نخدموا في الداتا، ماشي نبزنسوا في الداتا، ماشي بزنس، ماشي باش نغلط الناس، باسكو كاين الناس اللي حاسبين كي نبيع الداتا نمد له الداتا باش ولا نبيع له الداتا باش يدير دي بري بانكير، نخدم له الداتا سور ميزور على حسب واش يحب هو باش يدير دي بري بانكير. هذه حنا ما نخدموش هكذا، ما نخدموش ترافيك. دونك كاين بزاف اللي يقول لك انا جو بريفير ما نمشيش هكذا، معليش جو بريفير ما كاش لي فون ولا نخدموا بترافيك. Domaine de communication et relations publiques, Walid, en Algérie, c'est quoi le premier pas ou bien la bonne démarche communication et relations publiques? Le premier pas, c'est votre réseau. C'est le réseau de clients. Est-ce que tu as les conférences? Est-ce que عندك des clients en B2B نهضر لك les clients est-ce qu'ils يديروا فيك confiance؟ هذاك هو le problème numéro 1. Le problème numéro 2, le savoir-faire. Est-ce que vous maîtrisez ce domaine? Si vous maîtrisez ce domaine وعندك un portefeuille client، تقدر تتكل على ربي، صدير باش باش حتى واحد ما يعرفك و ميتريزي الدومين لازم لك 3 سنين 4 سنين بالك افيك زيرو شيف دافير بريسك وبريسك باش عاد يبداو يعرفوك وكونستروير لو ريزو تاع لي كليون تاعك اون بي تو بي. دونك اسكو تقدر تعيش 3 سنين ولا 4 سنين سون فينانسمون سون سالير سون لا كيسيون؟ دونك الجواب راه عندك. Donc, alors Hassan, docteur, alors je suis pas docteur, hein, c'est pour les conseils. La question, je chauffe la question, Bark. Hassan, conseil, information valeureuse. S'il vous plaît, comment évaluer un projet ou une application au domaine e-commerce en Algérie? Quelle est la bonne stratégie e-commerce, marketplace, boutique électronique, boost Facebook? Alors, e-commerce, pour moi, il a habité فريمون شغل ان ديفلوبمون كبير اي تو، لازم تفهموا ديجا لو مانجمنت لونتربريز. لازم باسكو سي با تو الموند كي بو فير دو اي كوميرس. اي كوميرس ماشي باسكو راه فينومين على مود اي تو كي سي فاسيل ا فير. اي كوميرس سي دو كوميرس كي نيسيسيت دي كالكول تري تري رابيد، دي ستوك ا فلو توندو رابيد. المشكل اللي عندنا حنا لو سبلاي تشين مانجمنت اون لو ميتريز با فريمون. ماشي كامل المؤسسات يقدروا يخدموا بلومني كانال ملتي كانال وهذو لي كونسيبت مازال اللي يقول له حطه بحطه ويقول الديبو لا انا ما نديش هذاك الديبو، الكاميون يمشي معمر ويولي فارغ. هادو كامل داخلين في الاي كوميرس. لي لوجيسيال دو جيستيون، اسكو اللوجيسيال تاعك اي كابابل دو جيري اون بلاتفورم اي كوميرس؟ اسكو كامل هادو انا يبان لي معليش تبدا ان بوست فيسبوك سي اون بون شوز بوتيتر باش تشوف تحط راسك في الواقع نتاع لو تيران، باسكو لو تيران كاين بزاف اللي يسهلوا يبان له ساهل ما نقدر ندير اي كوميرس صراحه. كي يدخل في التيران يلقى دي شوز اللي ما كاش يضرب لهم الحساب، وممكن نهضر على شوز ما كاش يضرب لهم الحساب.
يسهلوا بزاف بالماركتينغ. يقول لك الماركتينغ سي لا بوب رابيد، دو كليك خلاص ندير بوست ونجوز. كي يدخل للصح يلقى ما عندوش استراتيجي ماركتينغ، ما عندوش ان بلان ماركتينغ، ما يعرفش سي كوا لا سيب، ما يعرفش سي كوا البوزيسيونمون، ما يعرفش سي كوا ان كليون، ما يعرفش سون اج. سي يدخل في ان انغريناج. وبيان سور بزاف لي زانفورماتيسيان يتحدوا بيناتهم ويديروا بلاتفورم. يقول لك ساهل بلوز امبورطون سي لا بلاتفورم. كي تولي اوبيراسيونيل حاجه واحده اخرى بالسيجار، انا كاع بالسيجار وراه يتباع، كلش راه يتباع وكلش، ولي كليون راهم يتجاراو ويجيو عندي، وراني عارف لي كوموند، راني نشوف الا نبيع ولا ما نبيعش، نخمم. هذا سي ان اوتر مون. دونك il faut réfléchir très très bien avant de parler et d'attaquer un site e-commerce. Ça ne veut pas dire je ne décourage pas les personnes بصح وشنو حرزوا لسانكم باسكو ماهيش سهله. البلاد راهي بلا طاي تاع قاره، ما عندنا المساحه تاع برسك 20 دوله اوروبيه. وراكم شفتوا لي بوست فيسبوك يبارطاجيو ولا برسك 20 دوله اوروبيه راه عندنا لداخل. دونك انت باش تجيري هاد الترونسبور تاعهم سي فريمون صعيبه. شكرا. Un conseil pour un fonctionnaire qui veut quitter son travail et commencer sa société. Anna, je pense avant de quitter le travail, essayer de travailler en freelance. تقدر تخدم en freelance. إلا عندك ان سافوار تقدر تخدم لي سيت ولا تخدم جو سي با واش راك حاب تفتحها، ولكن ما تخرجش هكذاك صوف الى البوست تاعك اللي راك فيه صاي خلاص ما قدرتش تمد حاجه اخرى، راك مديت الماكسيموم. ولا باش ما كانش البوسيبيليتي ديفولوي وتشوف دوطري بوست ولا تبدل لا فيل ولا فريمون ما لقيتش عليها. شوف حاجه مي بالعقل برك. شوف وين راك حس روحك اللي vous maîtrisez les concepts là vous maîtrisez les concepts وراك حاب تلونسي فيها. جو بونس تقدر تلونسي فيها. واش رايك سبيسياليتي اس ام مانجير سبلاي تشين مانجمنت؟ كاينين بون حنا عندنا في ليكول اتش سي لي سبيسياليتي ملاح، مي لازم لي زيتيديون يزيد حتى هو مجهود، يبذل مجهود باش يعرف باللي ماهيش سهله. كما كامل لي سبيسياليتي الاستاذ يمد 20 30% و70% تاع لي كونيسونس تجي شويه من الميدان، شويه من الكتب، شويه من لي كونفيرونس، شويه من دونك سي ديفيرون. Merci de nous dire c'est quoi les points essentiels dans une stratégie marketing digitale pour lancer et booster une marque ou un produit. Alors, stratégie marketing. Déjà, le mot stratégie marketing digital, je ne suis pas d'accord. باش نتفاهموا مع عالميا انا ما نتفاهمش مع اللي يهضر stratégie marketing digital. Le marketing digital fait partie du marketing global qui est piloté par une stratégie داخل وكامل. le noyau تاعهم un plan marketing. plan marketing ماشي plan média، plan marketing. دونك هادو كي يكونوا كامل هذه راك تهضر عليها سي جوست ان بوين اوبيراسيونيل. كي تكون عندك لي اس سي بي تاعك لي سيبلاج بوزيسيونمون، دونك تاعك كي راك تعرف واش مسيبل راك اتاكي، واش بوزيسيون استراتيجيك في المارشي، كي تعرف لي كونكورون تاعك، تعرف لي فورس تاعك ولي فيبليس تاعك. vous allez adapter votre communication. Parmi les communications اللي راهم en vogue نشوفوا كاين des communications sur le digital. bien sûr c'est sur Facebook, sur Instagram, etc. شكرا. هل بإمكانك أن تقدم لنا الخطوات التسويقية اللازمة لأي مشروع جديد وخاصة كيفية القيام بدراسة السوق؟
الخطوه الاولى التسويقيه، لازم المنتوج تاعك، المنتوج حتى ما يكونش كومبلي، المينيموم فاليو، المنتوج اللي خدمته لازم تخرجه للسوق، ماشي تمشيه كامل للسوق، مي تمشي عند شرائح المجتمع، تمشي عندهم اللي راك حايب تبيع لهم هذا المنتوج. دونك الى المنتوج ديستيني في الاول راك خادمه للناس اللي عندهم بين 19 عام و35 عام، وكي خرجتو للميدان، لقيتو باللي ما عجبهمش المنتوج هذا، بالك ماشي بروبليم راه فيك، بالك المنتوج هذا لازم تزيد عليه بعض موديفيكاسيون، تموديفي هذا المنتوج باش يولي قابل للبيع. بالك الثمن تاعو بالك غالي بزاف ولا رخيص بزاف. دونك كامل هادو هما لي بروميي با، وداخلين في دراسه السوق. دراسه السوق حنا اون لونسينا اون ابليكاسيون هذه اللي اسمها اشوب، جو فوز انفيت على تيليشارجي باش نوريها لكم. راهي ديسپونيبل في البلاي ستور، ديسپونيبل في ابل ستور اي تو. حنا عندنا دي سونداج اي تو، يلقاو لكم دي سونداج. مي هادو لي سونداج علاش نقول لكم تيليشارجيهم اون ماس؟ باسكو شحال ما نكونوا بزاف في الابليكاسيون، شحال ما يولي ليتود هذه دراسه السوق تولي نخدموها في يوم واحد، في عاود ما نديروا 4 شهور خدمه، وتولي الثمن تاعها فريمون تنقص ابوبري واحد 80% تاع دراسه السوق اللي كنا نديروها، نخرجوا نرفدوا ورقه وستيلو نروحوا عند لي كونسوماتور نسقسيوهم اكسيتيرا. دونك الكونسوماتور هو راه يجاوب. pour l'instant c'est tout ce que je propose. سواء انت تخرج ترفد ساكودو، تخرج تمشي تبدا بلا فيل تاعك، شوف لا فيل تاعك، لا فامي تاعك، معليش بدا بهم، وعاود روح لي فيل اكوتي، زوج تاع لي فيل اكوتي، زوج تاع الولايات قدامك، بصح رفد البيس ورفد التران ورفد لي موان ترونسبور، وروح بعيد. الى انت من السود روح للنور سونتر، نور ويست، نور است، باش تضرب دي زيشانتيون في كامل الجزائر. هذوك دي زيشانتيون يعاونوك باش تشوف اسكو هاد لا سيبل تاعك اللي قلنا عليها باغ اكزومبل بين 19 و 35 عام، اسكو قابله تشري المنتوج تاعك ولا لا. حتى ماشي قابله، او موان دراسه السوق راهي تساعدك باش تطور المنتوج تاعك وفي ميزور، باش نهار اللي يقبلوه ولا فريمون راك غالط في المنتوج، تقول نحبس خير من نزيد عليه اعباء وخسائر. Une question sur le problème de facturation. La majorité des grossistes refusent de facturer en cas de facturation. Là, c'est bon, j'ai répondu à la question. هشام هما واش نكتبوا في بلاي ستور باش انا نمشي نقرا هادو اللي هما هنا كيفاش سي لابليكاسيون باش نلقاوها واش نكتبوا لابليكاسيون اشو سي اش او ليكيب. هاي لابليكاسيون، هاي ليك، هاي ما تمسخروش ليكيب، هاي طبق، هاي جاوها ليكيب اللي عنده دونك اللي عنده ابل ستور، اللي عنده ايفون راهي في الابل ستور. هاي ليك. هشام بالك واش درت هشام؟ راك درت واحد الحاجه جامي صارت لي في حياتي، على بالك علاش؟ شفت الله وانا نقول نتبعك في الفيس ماشي نجيو في لي كيستيون، هاك ما بارطاجيتش اللايف، بارطاجيت اليوم تاع اللايف سماك شغل ستريم يارد. هاي شوف بارطاجيت حتى والله صح. لا ادخل زيد خمم، ادخل الفيسبوك تاع زيد خمم تلقى لايف بارطاجيه. انا رمضان ماشي في النهار.
انا جامي شفت واحد كيما انت يغلبوا رمضان بعد الفطور ماشي في الفطور يا خويا. انا بعد الفطور يدخل تزيد والله غير بعد الفطور يا خويا، بعد الفطور وقبل السحور بشوي. وليله العيد ليكيب عاجبكم شويه الحال يدخل تزيد خمم وتلقى اللايف هذا بارطاجيه هو يتخمم ليكيب. ما نتوما بارطاجيو اللايف على ليكيب باش ليكيب على بالكم والله غير شحال فات ساعه و55 دقيقه والله ما حسيت له، والله غير ما حسيت له والله. ربي مطيح الرحمه في الحلاوه في لي لايف. جيسبر ما قلقتكمش بزاف بالهضره بزاف. ما تسخرش بين عليك 85 واحد مازال ما خرج ما بغاش يخرج. دوكا ولاو 83. انا كي نهضر على 85 ديما نقصوا زوج ثلاثه. زيد يدخلوا الناس اللي يتبعوك وبالك هذه 6 شهور ولا عام وهي حابه تلاقاك وتسقسيك سؤال وكل شيء وما سحتلهاش الفرصه وكل شيء. ليكيب جيسبر راكم تستفادوا وكل شيء. واش راح ميرسي تفضل. بارطاجيت اللايف صاير مازال راني نشوف سي كوا لي بوين اسونسيال دون une stratégie marketing pour lancer ou booster une marque ou un produit. Les points essentiels, c'est de se concentrer sur le client. Quand on se concentre sur le client, تقدر تروح بعيد. إلا تخرج مع عند الكليون يغلبوك الاخرين باسكو كامل الاستراتيجي ماركتينغ تاع العالم كاع يسو كونسونطر سور لو كليون. والديفو اللي فينا حنا المؤسسات الجزائريه يسو كونسونطر سور لو برودوي. يغلط يروح يسو كونسونطر في البرودوي وكي يجي في الكليون يقول لك ساهل نبلعطو خفيف ظريف دوك يشري عليا البرودوي ما تخافش انا هادو خدمتي ساهل والله ما ساهل. باش نفهمكم الجده تاعي الله يرحمها توفات هذه شحال توفات كانت كي تروح تشري في ماغازان ولا تروح تشري في حانوت تقول لك اما هو الحانوت اللي يبيع البرودوي بالنوعيه مليحه والفوندور اللي يعرف يهضر ولا ما يعرفش يهضر واللي يغلي ولا ما يغليش ولا. هذه انا جدتي ما قراتش ما دارتش انجينيور ولا سي. الو فما بالك لا جينيراسيون اللي بدات انترنت ودكنيس فيسبوك ولا والله يا البرودوي لا يعرفوا بدقه. كاين الكليون يعرف لي برودوي خير ما يعرفوا الانسان اللي يبيعوا. نقول لك ونعرف واش نهضر. كاين لي كليون يمشي تلقاهم ديجا عنده 15 ولا 14 عام يدخل عند اللي يبيعوا هذوك لي بي سي لي زورديناتور ولا يقول له اعطيني جيم ستيشن ودي بروسيسور كارت مير فريكونس تاع كارت مير فريكونس تاع بروسيسور تاع لا رام. انا نقول لك قسما بالله انا كي كان عندي 12 عام ما كنتش ميم با عارف باللي بروسيسور فيه فريكونس ولا لا كارت جرافيك ولا فيها فريكونس. نقول لك سي اون جينيراسيون اكسترا اوردينير شغل اللي كبروا بلي برودوي انفورماتيك. دونك هذه نحيها من راسك باش تقول باللي نقدر نكلخ الكليون ونبيع له واش نحب انا ولا. هذه غير نحيها من راسك. نهار اللي تنحيها من راسك تبدا تهضر على استراتيجي ماركتينغ سينو افون هذه سي ديفيسيل. وما تخليش ليغو هو اللي زعما هو اللي يحكي البرودوي نتاعك انت مع انت بعد انت ما تخليهش. انا واحد الوقت حتى نسمى كيف المرحله هذه وليت نقول الحمد لله يا ربي كيعطلني يا ربي يسمى شغل من ذاك تشكر ربي كيعطلك باسكو ابو عطلك في صلاحك والله. كون لونسيت بالعقليه هذيك وبلي بري هذوك وبالمايند سيت هذيك راك كيما نقولوا شغل كلي بنيت حيط لروحك باش ما توصلش. انا لي برودوي الاولين تاع سافاري الشايب اقسم لك بالله درت واحد لي بري تاع لي مانيش انا اللي درتهم لي غولي دارهم. انا ندير الكوسان 3500 دينار اللي شرا اللي ما شراش الله لا شرا ندي ولا خلي. اقسم بالله غير هكا كنت نمشي
وهي نورمالمون هكا، نورمالمون هذا هو البيت، تولي دير حوايج اللي يسمى الناس تجيهم غاليه، بصح هي ماشي هي اللي غاليه، سي انت اللي ما عندكش باش تشريها. بصح هذه باش توصلها لازم تبدا من تحت، بسم الله، بشوي بشوي بشوي، دير حاجه تاع 1500 دينار 18 ديجا باك واش دوكا صايب باك واش عاد البيت ما عادش خلاص، البيت ربحي، مانيش حاب نربح، الانتشار قبل الربح. تنستالا في ريوس الناس كي تولي كاين في حياتهم ثم اربح، وربي يوفقنا ان شاء الله. بارطاجيت اللايف هشام، راني نشوف باش نبارطاجيه دروك. ادخل زيد خمم وبارطاجي لي كي بارطاجي من اللايف نحبها باك. دي كيستيون اخرين هي بارطاجيتو باش نبدا نافيش هي ماكي يبارطاجي يا سيدي، خليني نروح على روحي. نورمالمون سي بون. يا الحمد لله، يا مالا ومن بعد ان شاء الله. السلام عليكم. الو عاود جي. Alors, si vous pouvez m'informer comment calculer la valeur d'une entreprise côté moral, image de marque, expertise et savoir-faire. Très très bonne question, très difficile. Très difficile dans le sens où la valeur d'une entreprise, pour la calculer, déjà, on a le nombre d'années d'existence, le domaine d'activité, le nombre de clients, si c'est un logiciel informatique, qu'est-ce qu'il apporte, si c'est une application, c'est 200 paramètres pour calculer une valeur de l'entreprise du côté savoir-faire et moral, qui m'a soumis tout le terme moral. J'espère que j'ai répondu à la question. C'est prudent d'investir dans un nouveau projet en ces temps de crise. Tout dépend de nouveau projet, tout dépend dans quel domaine. Et tout dépend, est-ce que vous pensez que la crise va durer ou là. Parce que dans les moments de crise, on peut investir dans un domaine très demandé peut-être, mais à condition si la personne maîtrise des concepts et des process. Parce que le process, c'est qu'on rouillé. Donc, tu connais موالف تخدم. إلا ماشي موالف تخدم الخدمة c'est difficile parce que عندك بالك واحد 3 6 mois 8 mois باش l'harmonie تاع l'équipe باش se construit. C'est pour ça كاين بزاف مؤسسات هما يخلقوا مؤسسات صغار ويقولوا investissement. D'où le principe de la start-up. La start-up خرج c'est un principe اللي المؤسسه الكبيره بزاف ما تقدرش هي تقعد دير غير لا ريشيرش ديفلوبمون تخسر دراهم، تقول لك هذوك الدراهم انا نخسرهم. اون ايكيب لونس ان بروجي انا ندعمهم سادير فينانسييرمون، ربح سور 100 بروجي يربحوا 3 97 يخسروا، بصح هذوك 3 يربحوني عاود لا سويت هذوك اللي خسرتهم. ميرسي. C'est possible que vous me donnez un commentaire sur la dernière affaire de DHL en Algérie. Dernière affaire. Il a تهضر على les commandes qui ont été effectuées par des clients dans les téléphones mobiles و la douane a saisi. Si il a فهمت هيدا ما عنديش des éléments على l'affaire mais la douane il a شافت خلل في الترونسبور ولا خلل انورمال باسكو دي اتش ال ديجا غاليه، دي اتش ال سي تري شير. ولا باش شافوا باللي على بالي ما سمعتش نعمتك دائما واش صرا، اسمح لي قاطعتك دخلت بلا ما نطبطب. واش صرا دي اتش ال هذاك النهار نشوف بزاف دي هاشتاغ وتصاور وكل شيء تاع الكترونيه جريمه وكل شيء. هو واش راه كاين ان بروبليم في المارشي تاع التليفون السمارت فون، التليفون موبيل، باسكو لامبورطاسيون ماهيش كاينه، المونتاج ما كانش، دونك لا دوموند توجور كاينه. سي فري كو لا دوموند لي كيكلو اون بان تليفون ولا دي فوا كاين يتسقم كاين ما يتسقمش، دونك خصو يشري واحد اخر. المشكل سي كو هذه ما عنديش المعلومه، نهضر انا واش سمعت واش قريت ادروات اكوش سي
je pense que la douane شافت un nombre anormal تاع les commandes اللي راهم يجوزوا على DHL. C'est-à-dire anormal capable راهم جازوا 500 دوموند في النهار ل 5000 ولا 7000 دوموند في النهار. C'est-à-dire سمارت فون في النهار. دونك هما بالك حبسوا البروسيس باش يتاكسيو لي تيليفون على اساس انه سي اون اوبيراسيون دامبورتاسيون راهم يستوردوا ان تيليفون alors que c'est une importation mais physique c'est-à-dire par exemple si une personne physique انت ولا انا كوموندينا في امازون ولا علي بابا ولا علي اكسبريس ولا وشرينا ان برودوي ولكن financièrement parlant c'est-à-dire هذوك لي devises راهم يجوزوا على لا بنك سنترال دونك c'est une opération d'importation mais genre غير interne غير انا officiellement واش داروا هما واش راهم شاكين واش يقولوا واش قريت راهم شاكين باللي كاين دي زامبورتاتور واش داروا باش ما يامبورتيش هو بالكابا يروح لعندك انت تكوموندي زوج انا نكوموندي زوج واحد اخر يكوموندي زوج اكسيتيرا تولي له 2000 ولا 3000 سي سي فري سي illégal si c'est vrai الا باش صح سي illégal maintenant je pense que c'est à la justice de trancher يعني باللي هادو اللي نضروا يديروا ان اكري ويديروا اون بلانت عند العداله العداله هي الترونش سي جو بونس مي هذه ابار هذه معلومه اللي عندي بصح على بالك شغل انا على بالي بلي زيد خمم كاين زعما شغل هذوك اللي تلقاهم زعما في الوزارات وما على باليش شغل ما يرفعوش صبعهم برك راهم يتبعوا في اللايف والله ما يرفعوش صبعهم برك معليش ابقاو لتحت ما ترفعوش صبعكم بصح ليكيب الا ما تمسخروش بينهم والله الا انت عندك خيوط مليحه في الوزاره ولا عند الرئيس ولا ما على باليش اهضر معاها صاحبي قال ولدي انا في 2020 وراكم واحد العقليه تاع 1020 ما تمسخروش بها 1000 سنه نحيتوها صاحبي ما تمسخروش بينهم لا شوف انا ما واحد ما يجربش باش يحكم على هذه لافير باسكو ما عندناش كامل لي زيليمون. يا هشام خويا اسمح لي قاطعتك ماشي لافير هذه بالضبط يا هشام ربي يا ودي قول لهم ولا قولوا لهم بلي يريقلوا لنا الاي بايمنت سبحان الله انا في 2020 طاو الاي كوميرس هو مستقبل الجزائر من الاخر في الاقتصاد. نعم le problème في الاي بايمنت سي لا كونفرتيبيليتي دو دينار. لو دينار تاعنا ماشي كونفرتيبل دونك الاي بايمنت interne c'est facile de gérer la situation. الاي بايمنت externe c'est-à-dire نبداو نكومونديو من الاكستيريور ونجيو خصنا نشوفوا لا موني تاعنا تولي كونفرتيبل باسكو هكذا سي ديفيسيل هذا صعيب. انا ماشي انكور اون فوا انا ماشي مختص في الميدان تاع لا فينانس بصح وشنو حنا في الجزائر عندنا دو طو. عندنا لو طو باراليل اللي نخرجوا للسكوار كيما في الجي كاين سكوار بورسعيد وكاين في كل ولايه عندها بلاصه وين يشريو دوفيز ما يشريوه كانوا يشريوه 210 207